لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم احبابنا اللي يحبونا ونحبوهم داخل البلاد وخارج البلاد. معكم خوكم مراد في الاعاده، ان شاء الله ديما كاينه افاده. حبيت ندير لكم فيديو هذا هديه مني، cadeau هكذا. خاوتي، كاينين بعض من الناس كي نقول له فيديو، راني قاعد نصور لك في فيديو live، ما يفهمش واش هو ال live. ال live هذا يفهمها هو في دماغه باللي راك انت دير فيديو على المباشر والناس تشوفك في الوقت هذاك. لا يا اخي، كاين live من live. باه تعود تعرف ال live تاعي، كي نقول لك بالصوت والصوره، نقول لك بالصوت والصوره. حنا اليوم 18 ديسمبر 2023، هكذا حنا اليوم الاثنين، وراح نوري لكم فيديو تاع طارا فنزويلا. والفيديو هذا كاينين بعض من الناس يقول لك طارا فنزويلا، واحد يقول لك يتكوبلا في الصيف، واحد يقول لك يتكوبلا في الربيع، واحد يقول لك في الخريف. لا لا يا اخي، عند خوكم مراد في المدرسه اربع فصول، quatre saisons. وتحبوا درك نوريه لكم ونصوروه ال live، عودوا تعرفوا ال live تاع خوكم مراد. كما قلت لكم، حنا اليوم رانا 18 ديسمبر 2023، هكذا هذه la femelle وها هو وين هو الطارة فنزويلا. هكذا درك ندخلوها ونشوفوا مع بعضنا. هيا بسم الله، هاي هاي هيا هاي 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 هيا هيا. اتفرج خويا العزيز، ها لا تشوف، هاي على المباشر، ها صوت وصورة، لا تشوف لا تشوف. هذا فيديو live، ها هاي هاو هايش في الموت. الله يبارك ما شاء الله. اطلع اطلع، زيدنا وحدة، زيد زيدنا وحيدة، زيدنا. هاي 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 هاي، قبيح قبيح، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هاي زيد عاود لنا الاخر، هاي زيد عاود لنا. هيا هاي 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 هيا. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. قوة القوة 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 هي التي تتكلم. ادخل عند خوك مراد ان شاء الله في المدرسة تتعلم. ها مهبول مهبول. هاي خلاص، هاي بركة. خوتنا الحمد لله، هاكم شفتوا الفيديو. والناس اللي تدخل عند خوكم مراد كي نعود نقول ال live، تعرفوا ال live من ال live. هكذا كي قلت لكم، انا اليوم احنا اليوم الاثنين 18 ديسمبر 2023، ثم صورته اليوم هكذا. وكاينين بعض من الناس نصحوا لهم المعلومات تاعهم غالطين وحبوا يغلطوا ناس معاهم. واحد يدخل يقول لك مراد هذا زواخ، واحد يقول لك مراد ينعت في الاعراض نتاعو، واحد يقول لك مراد يشكر روحو. نعم ايه، لازم نشكر روحي خويا، انت في المدرسه وهذه مدرسه حقيقه، ولازمني نقول لك مدرسه. اذا كان انت ربيت المقنين 2023 تدخل تهز الفيديوهات تاع الناس وتهز المواضيع، تخش عندي انا تهز موضوع، واش دير له الموضوع هذا؟ تنسبه ليك وتقول انا نعرف المعلومه هذه والناس يصرفقوا عليك. لا لا يا اخي، كي نقول كاين مدرسه وربيت المقنين بكري، ربيته بكري. كي نقول لك ربيته قبلك، ربيته قبلك. وكي نقول لك تدخل للمدرسه باذن الله تتعلم، راك تتعلم. يعني مانيش من الناس الاخرين. قال مراد يشكر روحو، نشكر روحي بالصوت والصوره. خطره اخرى بربي ان شاء الله كي تزيد تدخل يا اخي انت ما تزيدش تغلط. كي تسمعني نقول مدرسه قول انعم ايه مدرسه بمعنى الكلمه. احنا مش من الذين يقولون ما لا يفعلون. ربي المقنين في 2023 ونحوس نبان باللي راني من بكري وانا نربي. لا، قيس قبل ما تقيس يا اخي. فهموني اش غلط خاوتي، وعلى انا درت لكم الفيديو هذا باه نعتلكم المدرسه راهي مدرسه صح، ونكوبليو اربع فصول. واللي يقول لك الطارة فنزويلا يوجد غير في الصيف، تشوفوا عند خوك مراد نعتولك في الصيف نعتولك في الخريف كيما تحب، انوي برك وانا ندير لك فيديو. كثروا لنا بالدعاء خاوتي، ما تنساوش بارطاجيو la vidéo هذا في les pages المضاف باه الناس تعود تعرف باللي راك انت راك كي تعود تحب الحاجه راك تقدر توصل وين حاب انت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم.